مو كأنه عادي لباقي الناس، بصير معقد لما في اكتئاب. وبطلع من عندك بأسان على الآخر. كل اللي عم تحكيه طبيعي. كيف ماشي مع الكتابة؟ ماشي، مش بطال. مش ماشي بالمرة. أبداً. آسف على الإزعاج، إحنا جيرانكم جداد. قديش ساعة؟ 12:30. شو اسمها؟ هاي بالاصل اسمها جوزافيل. صباح الخير. طالع تمشي؟ لا، رايح اجيب شغله من السيارة. سيارتك هناك. بتعرف انه شكله كتير لطيف وخدوم؟ لا لطيف ولا عباله، زنخ وفصح وتقيل دم. بدي اياك تدبر لي حدا يقتل لي حدا. كأنه كيف قلب جلال من انسان تحتقره لصديقك المفضل؟ لسه فهمت. شو فهمت؟ فهمت انك زيك زيي يعني. عايش على حساب مرتك. بقدر احط شيء لونه بيج مع غسيل ابيض؟ كل شيء ولا ينحرق الكباب. بحس حالي بعرف كاس شيلي يعني، عم بخاف منك. مش جبان. جبان بخاف من الموت. جبان هو اللي بخاف من الحياة.